الخير مستمعينا الكرام، مرحبا بكم واهلا بكم في عدد وحصه جديده من برنامجكم بطوله كلوب. البرنامج اللي تعودتوا عليه كل يوم خميس من 9 ل 10 ونص. اليوم ان شاء الله غيكون فريق اولمبيك خريبكا هو ضيف فريق برنامج بطوله كلوب. بطبيعه الحال غنقربوا اكثر من اخبار لوسيكا، التحضيرات ديالو المرحله ديال الاياب، موضوع الميركاتو فريق اولمبيك خريبكا مع مجموعه ديال الضيوف اللي غادي يكونوا معنا بعد لحظات عبر الهاتف، وايضا في الاستوديو اللي حاضر معنا ومشرفنا اليوم سي جواد بن كيران المدير الاداري. سي جواد مساء الخير. مساء النور، تحيه رياضيه لكل المستمعين الكرام وشكرا على الاستضافه. مرحبا، هذا واجب. بطبيعه الحال غيكون معنا في هذه الحصه مدرب فريق اولمبيك خريبكا سي برنار سيموندي اللي غيكون معنا عبر الهاتف، ايضا دائما في الحديث على الامور التقنيه سي احمد كرمالي المعد البدني، وايضا باغيتي عبد السلام المدير ديال الفورماسيون بالنسبه للفئات العمريه. وبطبيعه الحال نقربوا من هذا الموضوع ديال التكوين داخل فريق اولمبيك خريبكا، واللي كنتمناو دائما باش هذا الفريق يزيد ينتج ويعطي لكره القدم الوطنيه اسماء، وكما شفنا مؤخرا من الاسماء اللي تالقت على مستوى الدوري المحلي وحتى في كاس افريقيا اللاعبين المحليين، ولا وصل ايضا حتى المنتخب الوطني المغربي الاول. جواد ياميق واللي مازال غنرجعوا لهذا الموضوع. سي بن كيران، نبداو معك بطبيعه الحال في اخبار فريق اولمبيك خريبكا لوسيكا اللي شأنه شأن كاع الانديه الوطنيه. بعد هذه لاطريف هذه كلشي كيحاول باش يستغل التوقف ديال البطوله المنافسه ديال كاس افريقيا اللاعبين المحليين. اولمبيك خريبكا مع سي برنار سيموندي مجموعه ديال المباريات، كونسونطراسيون بمدينه اكادير، وايضا الموضوع ديال الميركاتو الشوي في هذه المرحله ديال التسديدات ديال الميركاتو الشوي، مجموعه ديال الاسماء اللي التحقوا فريق اولمبيك خريبكا. اولمبيك خريبكا يعني الى اي حد يعني يقدر يستغل هذه الفتره هذه؟ فقط واحد نقطة بسيطة، المعد البدني اسمه أحمد كرماني فقط. وبالنسبة للمقابلة اللي كانت ديال المنتخب الوطني كنتمنوا له التوفيق إن شاء الله يوم الأحد. كانوا جوج لاعبين أبناء مدينة خريبكا وأبناء فريق أولمبيك خريبكا، هما ذكرتي جواد الياميق اللي كنتمنوا ليه التوفيق، ووليد كارتي بيان سور فقط مرحبا الله يودي، مسألة جد مهمة. ودائما كانت مدرسة أولمبيك خريبكا معطاءة على جميع المستويات. بالنسبه للميركاتو بطبيعه الحال فريق اولمبيك خريبكا يعني من بعد المرحله ديال الذهاب بتوافق يعني المكتب المسير ومع السيد المدرب اللي غادي يكون معنا سطروا واحد البرنامج اعدادي، وكذلك بعد الحصيله ديال مرحله الذهاب كانت رؤيه واضحه مع اللجنه التقنيه باش يكون تعزيز الفريق في مجموعه من الاماكن، وكانت واحد بطبيعه الحال بالتوفيق مع المدرب، وهو بالفعل ما حصل على ان تعزيز الفريق بمجموعه من اللاعبين اللي عندهم بطبيعه الحال اسماء وعندهم ان شاء الله كنتمنوا يعطيو الاضافه. ضيف على ذلك كانت يعني المكتب المسير وفر كل الظروف لانجاح المرحله الاستعداديه اللي كانت على 3 المراحل. المرحله الاولى اللي كانت بمدينه خريبكا بعد ما عطى المدرب واحد الاسبوع د الراحه. المرحله الاولى اذا كانت بخريبكا، المرحله الثانيه كانت مدينه اكادير، المرحله الثالثه انطلقت يوم الثلاثاء الماضي، يوم الاربعاء الماضي اللي هي الان، وغادي تكون فيها واحد المقابله اعداديه كذلك يوم السبت جديده ضد الدفاع الحسني الجديدي، بعدما سبق اجرى الفريق 3 ديال المقابلات، 4 المقابلات في اكادير 3 في اكادير وحده في مراكش. بطبيعه الحال هذه كل امور باش فريق اولمبيك خريبكا يرجع بالتوهج ديالو وينافس في مرحله الاياب. نذكروا مستمعينا فريق اولمبيك خريبكا اللي انهى مرحله الذهاب في المركز 13 ب 16 نقطه من بعد ما بدا الموسم مع الاطار الجزائري عز الدين ايد جودي. بغيت نرجع معك لهذه المرحله ديال الانتقال ديال عز الدين ايد جودي وسيموندي. يعني فريق اولمبيك خريبكا يمكن في البدايه ديال الموسم كانوا نتائج نقولوا شيئا ما ايجابيه، الجمهور ديال اولمبيك خريبكا يمكن حس بشويه ديال الارتياح. من بعد غابت النتائج وكان هذا التغيير واش لو ديكليك يعني نجح كتشوفوه بالنسبه لاختيار سيموندي؟ كنعرفوا عنده تجربه كبيره في كره القدم او الانديه ديال شمال افريقيا وحتى على مستوى المنتخبات.
لو ديكليك شيء طبيعي في كرة القدم. هو من يعني كما كيعرف الجميع على ان مسألة جد مهمة، والتغيير وارد في كرة القدم، لا بالنسبة للاعبين لا بالنسبة للمدربين. اليوم بطبيعة الحال من بعد التغيير اللي وقع يعني كان واحد ديكليك في الأول، من بعد يمكن مر الفريق بواحد المرحله الفراغ اللي كان اعتبرها عاديه في ظل عدم التجانس ما بين اللاعبين، في ظل مجموعه ديال الاشياء اللي يمكن نتكلموا عليها. ولكن بطبيعه الحال كان من الافضل اننا يعني ان الفريق يبحث على ما هو افضل، وتبين على ان هناك خصاص في مجموعه من الاماكن. كما قلت حتى المساله ديال الانتدابات كانت بيان سيبلي، كانت محدده، وفي الاماكن اللي فيها الخصاص بعد تقرير المدرب وبعد الدراسه مستفيضه ديال الناس ديال اللجنه التقنيه اللي سمحت للفريق في الاخير بتعزيز التركيبه ديالو كما كيعرف الجميع. الاشراف على الصفقات ديال هذا الميركاتو هذا، نذكروا غير مستمعينا في المتابعه دائما الاخبار الميركاتو. انس عزيم في الخط الدفاع، ايضا عمر يوي، زهير اوشن، سكور، مع البلطام حتى هو اللي رجع ايضا باش ينافس بعد ما خدا تجربه مع فريق اتحاد طنجه، وايضا اللاعب سابق ديال فريق الهضره البركانيه. يعني اسماء اللي اختارها فريق اولمبيك خريبكا. واش يعني شكون اللي كان مشرف على هذه الانتقالات او هذه الصفقات وهذه الاسماء باش انها تجي وتعزز صفوف فريق اولمبيك خريبكا؟ كاينه اللجنه التقنيه وكاين المدرب. يعني شكون كيصرف على اللجنه التقنيه؟ اللجنه التقنيه كيشرف عليها سي عز الدين حجاز، وكذلك السيد الرئيس اللي معاه في اللجنه، اضافه الى مجموعه ديال هذاك والمدرب. يعني المدرب ما كاينش شي ضيو غادي تسمعوا منه على ان الانتدابات كامله يعني كانت بالموافقه ديال المدرب، وكانت واحد الرؤيه اللي كانت فيها الجزء التقني والجزء الاداري، وبطبيعه الحال حتى الجزء المالي اللي يمكن نتكلموا عليه. الميركاتو ديال لوسيكا ومجموعه ديال الاسماء يعني من اللاعبين ايضا اللي كان فيهم يعني متابعه بالنسبه للناس اللي متبعين الميركاتو هذا الموسم. دونشانو مالما، هذا اللاعب ديال فريق نكانا الزامبي. يعني لوسيكا يمكن من الانديه الوحيده في البطوله الاحترافيه اللي قدروا يعني يشوفوا او يسيبليو لاعب في منافسات شان. يعني كيفاش جا التعاقد مع هذا اللاعب؟ الفريق الوحيد على العلم ديالي على انه هو اللي تعاقد مع لاعب من الشان. كما كيعرف الجميع على ان فتره الانتقالات الدوليه انتهت يوم 16. يعني كان الانتقالات الدوليه حبسات. اذا كانت المنافسه، وحاولنا نستغلوا هذه المساله. اذا كان هناك اتصال مع مالاما دوناشانو. هو لاعب عنده تقريبا ازيد من 30 حتى ل 40 مقابله مع الفئات العمريه ديال المنتخب الزامبي. كيشغل مركز وسط ميدان دفاعي، كيلعب كذلك في الدفاع، ولكن المركز الرئيسي ديالو هو مركز وسط ميدان دفاعي. كان اتصالات، كان توقيع العقد، وكما كيعرف الجميع لان المنافسه ما كانتش كتسمح ليه يغادر الشان. اذا جاء التوقيع اظن يوم 12 يناير، وكان هناك اتفاق شو يعني مع الاتحاد الزامبي ومع اللاعب، لان اللاعب حر، لان انتهى العقد ديالو 31/12/2017. اذا كان لاعب حر باش يعني تصدر الورقه الدوليه، ولكن ما نستقبلوهاش، ويعني يبقى اللاعب. كنظن نفس الشيء حاصل الان مع لاعبين اخرين كما كيعرف الجميع. اذا كان هناك واحد الاتفاق، وقع واحد سوء تفاهم مع كامل الاسف، ولكن صلحناه في الاخير، على ان الاتحاد الزامبي مشى من بعد الاحتجاج ديال المنتخب غينيا على اللاعب السوداني. فاش كان ثار ديك الموضوع، اكزاكت، تفاجئنا ان وقع واحد الخوف من عندهم والغاو البطاقه. وهذه مساله كانت تقدر تعثر الاتفاق وتعثر كذلك الانتقال. على العموم الحمد لله بعد يعني مباشره الموضوع مجموعه ديال الرسائل استطعنا الحصول على الورقه الدوليه بموافقه الاتحاد الدولي بالامس، واللاعب الان اصبح مؤهل للعب مع فريق اولمبيك خريبكا في الاياب، وغادي يلتحق بالفريق مباشره يعني من بعد الحصول ديالو على الفيزا الاسبوع المقبل ان شاء الله. دونك الاسبوع المقبل نقدروا نشوفوا اللاعب دونشانو. ممكن نعرفوا المده ديال التوقيع ديالو للعقد؟ القيمه، واخا القيمه لا القيمه لا القيمه السيونس ديال الوطنيه ما كتحفظ على هذا الموضوع. لا سيونس ديال قيمه، لا باش نكونوا متفقين. هنا قانون العقود في المغرب باش نكونوا قيمه الانتقال كيمكننا نقولوها.
نكونوا واضحين، لان ولكن قيمه شحال لاعب كيتقاضى، شحال لاعب كيتقاضى كنظن ما كتكونش بصفه رسميه حتى على الصعيد الدولي فقط للتصحيح. يعني حتى الصعيد الدولي ما كنتكلموش للتوضيح اسف للتوضيح، لان مساله ديال شحال لاعب كيتقاضى يعني العقود كلها فيها سريه العقد، يعني ما يمكنش ليا نبوح بها بصفه رسميه. كيوقعوا يعني مجموعه ديال لا ماشي ديزيكسيبسيون، كيوقعوا مجموعه ديال يعني الناس كيتكلموا على شحال لاعب كيتقاضى على الصعيد الدولي. في المغرب ملي كتكون صفقه انتقال كيمكننا نصرحوا بها، وصرحنا بها في اليميق وصرحنا بها في التغزوي وصرحنا فيها ولكن ملي كيكون لاعب شحال كيتقاضى كنظن صعيب شويه يعني تتكلم على الراتب ديال اللاعب. كتدخل حتى في الخصوصيات، كتدخل في الخصوصيات وممنوعه قانونيا، موجوده في العقد، يعني موجوده في العقد ثلاثه، فكل الاطراف خصها بطبيعه الحال تاخذ بعين الاعتبار. بغينا نتكلموا على مدة العقد سنة ونصف للإجابة على السؤال. سنة ونصف بالنسبة للاعب جديد ديال فريق أولمبيك خريبكا، واللي كما ذكرتي الأسبوع الجاي إن شاء الله يدخل مع لو جروب ديال لوسيكا. تكلمنا على المدرسة ديال أولمبيك خريبكا وجوج اللاعبين اللي كما تفضلتي تألقوا بشكل كبير مع المنتخبات الوطنية. ما غنتكلموش على فقط المنتخب الوطني، اللاعبين المحليين جواد ياميق ووليد الكرتي. جواد ياميق يعني الصفقة ديال الانتقال ديالو الله يسهل عليه في الدوري الإيطالي، وصافي بليزير نشوفوا لاعب غيمشي نادي من حجم جنوا ومن دوري من حجم الدوري الايطالي كالتشيو. جواد ياميق الانتقال ديالو واش كاينه بوند اللي اولمبيك خريبكا ممكن يستافد من الانتقال ديال جواد ياميق في هذه الصفقه هذه من الرجاء الرياضي الجنوا؟ بطبيعه الحال كاين هناك البوند، ومساله جد عاديه كانت، لان يعني النهار فاش وقع الاتفاق مع نادي الرجاء الرياضي على ان كان هناك اتفاق على في حاله الانتقال وكل نوع من الانتقال فقط للتصحيح، لان تراجعت مجموعه ديال الاشياء مؤخرا، يعني جميع انواع الانتقالات فريق اولمبيك خريبكا من حقه يستفد من واحد النسبه معينه من الانتقال. على العموم كنتمنى واحد التصعيد للفريق لجواد الياميق، وكنتمنى يشرف كما دائما شرف فريق اولمبيك خريبكا والمنتخب الوطني، لان اللاعب كينتمي للمنتخب الوطني الاول والمنتخب الوطني المحلي، وكنتمنى لهم واحد التصعيد يوم الاحد ان شاء الله، لا هو لا وليد كرتي. كل توفيق للاعبين ولا اللاعبين بطبيعه الحال كاملين. غير توضيح بالنسبه للجمهور ديال اولمبيك خريبكا، لانه ممكن بقى كيعاتب على يمكن واحد الستاتيو داروا جواد ياميق في الصفحه ديالو، وشكر فيه الجماهير ديال فريق الرجاء الرياضي، الفريق اللي كيلعب ليه حاليا ودافع على الالوان ديالو، وقالوا يعني على جواد استثنى يعني الجمهور ديال اولمبيك خريبكا، فجواد ياميق عندي علاقه معاه انسان طيب، وتكلم على انه حتى من يغادر فريق اولمبيك خريبكا فشكر جمهور اولمبيك خريبكا وفريق اولمبيك خريبكا على اللي قدموا معاه، وايضا بطبيعه الحال الفرصه باش انه يكون كاساسي في اولمبيك خريبكا، ومن بعد يعني يشكر الفريق ديالو الحالي، غير باش ما تكونش هذه المغالطات، يعني فريق كيستثني او لاعب كيستثني جمهور على جمهور. فجواد ياميق يعني بالتواصل معاه فهو كيقول بانه كيحترم كل الجماهير بما فيها جمهور فريق اولمبيك خريبكا. حنا سي جواد بن كيران دائما معك في الحديث على هذه المرحله ديال الميركاتو. تكلمنا على الاسماء اللي جات، عمر سربوت يعني من اللاعبين ديال اولمبيك خريبكا، المجيء ديالو اختيار كان ديال المدرب، كانت فكره ديالكم باش انه يرجع هذا اللاعب ويرجع يعني المستوى ديالو؟ كنعرفوا اللاعب اللي ما خداش مباريات يعني كثيره سيرتو مع الفريق ديالو السابق. عمر سربوت كما كيعرف الجميع من بعد ما غادر فريق اولمبيك خريبكا التحق بفريق الوداد الرياضي، عن يعني هو اللي كان رغب يغادر في الموسم ما قبل الماضي. ما قدرش ندير معه مقابله واحده فقط، من بعد ذلك تعرض للاصابه كما كيعرف الجميع، تعرض للاصابه اللي دار عمليه جراحيه، ومن بعد ذلك التحق بشباب قصبة السنه الماضيه. بدايه هذا الموسم، مع بدايه الموسم منذ البدايه هو مواظب على التدريب رفقه فريق اولمبيك خريبكا، سواء رفقه سي عزين ايجودي ولا رفقه برنار سيموندي حتى قبل وفي الاخير التقات يعني المكتب المسير واللجنه التقنيه توقيع العقد، ماشي عقد يعني الاعطاء فرصه للاعب لما لا يسترجع الامكانيات ديالو اللي كانت في السابق. مبينغي دونجي لاعب الكاميروني وينتقل لفريق كوكب مراكشي، اختيار ديال انه يغادر لوسيكا، وكان من الاسماء اللي شفناه خدم مباريات مع فريق اولمبيك خريبكا، هذه المره اختيار يعني باش يكون مع فريق الكوكب مراكشي. واش الموضوع يعني ديال الانتقال ديالو واش المدرب ما اقتنعش به، او انتم كتشوفوا بانه اولمبيك خريبكا خصو يدير تغيير؟ اولا هو ماشي انتقال، هو
يعني منذ التحاق، يعني منذ بدايه الموسم واللاعب ما قدمش مستوى كبير، ما قدمش المستوى اللي كنا كننتظروا منه اولا. ثاني حاجه والدليل على ان ما سجل حتى هدف اولا عكس الموسم الماضي منذ البدايه، لا مع عز الدين ايجودي ولا مع برنار سيموندي. برنار سيموندي يعني كانت اختيارات وكانت المساله واضحه من طرف المدرب على ان ما يقدرش يعتمد عليه، اذا اختيارات تقنيه. فاذا باللاعب هو اللي طلب يغادر الفريق اولا. احنا بالنسبه لنا غيغادر على اساس غيلتحق بالكاميرون، على اساس غادي يلتحق بفريق من الكاميرون في افق يعني الاستعداد للموسم المقبل. تفسخنا معاه العقد حتى اظن يعني ما في النهايه ديال الميركاتو، فمن بعد تفاجئنا على ان يعني وقع الفريق الكوكب المراكشي. كنتمناو ليه حظ سعيد، وحنا كنشكروا على ما قدم السنه الماضيه. هذه السنه بكل صراحه ما قدمش اضافه، وكنظن كمتتبعين كنتوا شفتوا المقابلات على انه ما قدمش اضافه. كيبقى لاعب اجنبي، واللاعب اجنبي يعني حتى المدرب كانت عنده رؤيه واضحه على انه ما يقدرش يعتمد عليه، وحتى فسخ العقد جاء بناء على يعني تنازل على مجموعه المستحقات ديالو في الاخير. يعني ما كانش قادر بيديمبو تا هو اللاعب اللي هو غادر اولمبيك خريبكا. قادر بيديمبو جاء يعني كان خضع لواحد العمليه جراحيه من اللاعبين الواعدين في افريقيا، من اللاعبين الشباب. يعني منذ التحاق يعني كان خضع العمليه الجراحيه السنه الماضيه، وكنا كننتظروه يرجع، وما كلفش الخزينه ديال الفريق بزاف يعني بكل صراحه، لانه منين تثبت على ان خصو عمليه جراحيه كان بدوره كان غير العقد ديالو وتنازل على مجموعه ديال المسائل اللي كانت عنده في العقد. في الاخير السيد المدرب برنار ان توا من بين المسائل الاولى، وكان فسخ العقد في يعني قبل الشان، وكانت عنده رغبه اكيده باش يلعب الشان. والشيء اللي وقع بالضبط ان مباشره بعد فسخ العقد ديالو مع اولمبيك خريبكا التحق بلي دياب النوار، والشيء اللي مكنه يلعب الشان. حتى هو نفس الحاله. بغينا نتكلموا على هذه النقطه ديال اللاعبين الاجانب. كنعرفوا بانوا العصبه الاحترافيه والجمعيه الملكيه المغربيه باختيار لاعبين من خارج الدوري المحلي، شروط من بين يعني 10 ديال المقابلات دوليه مع المنتخبات. ففريق اولمبيك خريبكا فريق حتى هو اللي دائما ما كيحاول باش انه يقلب على هذه الاسماء من خارج الدوري الوطني المحلي. فريق اولمبيك خريبكا يعني شكون اللي كيتكلف بهذا الموضوع هذا؟ واش كيجيوكم دي سي في او انتم عندكم ناس اللي كيقلبوا معكم في الدوريات الاخرى؟ ماشي سهل باش انك تجيب كل سيزون ان اليمون يقدر كما قلنا ينجح ما ينجحش، ويقدر الفريق حتى هو يخسر فيه ويقدر يربح فيه كما كنقولوا. يعني استثمار يقدر يستثمر فيه من هنا قدام، وكما كان يعني الشأن بالنسبه لقادر بيديمبو يمكن اولمبيك خريبكا كيشوف فيه اللاعب ديال المستقبل. يعني غير اولمبيك خريبكا كيفاش كيجيري هذه الامور ديالو طبيعه الحال برئاسه سي سكاري؟ هو شأن جميع الفرق باش نكونوا واضحين. يعني ماشي دائما كتكون ناجحه الصفقه ديال بطبيعه الحال من دوري اخر، غير ملي كتكون بعيد على عينك. يعني شوف اهم حاجه ملي كنتكلموا على الصفقه باسكو عكس يعني حنا جايين شويه او اهم حاجه تكون في اطار مع احترام التوازن المالي للفريق، مع احترام ميزانيه الفريق. يعني اهم حاجه ما يتعداش واحد يعني ملي كنتكلموا على الصفقه راه ماشي شي صفقه اللي غادي تجيب لاعب. واحسن حاجه ملي كيكون لاعب حر. يعني الاكثريه الفرق الوطنيه الان كتبحث على اللاعب، لان اللاعب ملي كيكون لاعب حر مثلا كنتكلموا على يعني سلات الكونترا ديالو مع الفرقه، سلات الكونترا ديالو مع الفرقه، كيلتحق بالفريق، كيكون العقد موازي للمسائل الماليه، واللي يمكن حنا كنا سباقين ليها على ان يكون توازن مالي. ومساله جد مهمه كينص كيحرص فريق اولمبيك خريبكا على احترامها في ظل مجموعه ديال المعطيات ديال داخل الفريق. اذا بالنسبه للاعبين هو نفس الحاله مع كل الفرق. اليوم كما كيعرف الجميع اصبحت مجموعه ديال لي لوجيسيال، مجموعه ديال المسائل اللي كنتابعوا في انتظار لما لا التعاقد مع مدير رياضي كما الفرق العالميه الكبيره. وكنعرفوا لان اليوم هنا الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم مشكوره، كاين مجموعه ديال الناس اللي كيخضعوا
التكوين في هذه الدورات التكوينيه في هذا الاطار، واللي بطبيعه الحال غادي تساعد الانديه كامله من اجل انتقاء الاجود وانتقاء هذاك العنصر النادر اللي يمكن يعطي اضافه ولا يمكن الفريق يربح فيه شان الفرق. تكلمنا على الميركاتو، الاسماء اللي جات، الاسماء اللي غادرت فريق اولمبيك خريبكا، ويعني الموضوع اللي ثار مؤخرا يعني قبل نهايه الميركاتو، الماليه ديال الانديه والتدخل ديال الجامعه الملكيه المغربيه بالنسبه للانديه، واش غيتسمح لهاد اللاعبين اللي جاو جداد باش انهم يكونوا في اللائحه ديال يعني الاسماء اللي جات جديده باش انها تكون حاضره في المنافسات ديال هذا الموسم هذا واللي باقي فيه الماتشات ديال الروتور. فريق اولمبيك خريبكا هذا الموضوع هذا كنعرفوا غدا ممكن كاين حوار يعني وكاين جلسه مع المسؤولين ديال الجامعه الملكيه المغربيه باش يكونوا يمكن توضيحات يعني قربنا من هذا الموضوع. سي جواد، لجنه افتحاص الانديه، اللجنه الماليه، لجنه مراقبه الانديه، تدبير الانديه، هي لجنه معروفه على الصعيد الدولي ماشي فقط في المغرب. في المغرب مشكوره كتقوم بواحد العمل جبار منذ تولي السي طالبي ومنذ يعني تقريبا واحد سنتين. فقط يعني باش نبينوا الراي العام المغربي، فريق اولمبيك خريبكا كان من الاوائل اللي كيحترم التوازن المالي ولا زال يحترم التوازن المالي. التوازن المالي يعني الفرق من بين الاسباب ومن بين المسببات يمكن اللي ما كتخليش فريق اولمبيك خريبكا يتعاقد مع لاعبين بواحد المبلغ مالي كبير، على ان فريق اولمبيك خريبكا كيحترم المسائل الماليه ديالو. وفريق اولمبيك خريبكا من بين الفرق القليله اللي كتخلص الناس في الوقت، واللي على سبيل سميتو الاجره الشهريه ديال شهر يناير تدفعت اول امس لكل اللاعبين والاطر التقنيه والاطر الاداريه اول امس. كذلك يعني المسائل النزاعات داخل الاروقه الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم لا توجد داخل فريق اولمبيك خريبكا، وكاين احترام لمجموعه المسائل. يعني التوازن المالي موجود داخل فريق اولمبيك خريبكا اليوم. يعني المساله واضحه بطبيعه الحال. هناك مجموعه ديال جلسات مع اللجنه لكافه الفرق. مساله جد عاديه يعني. وحنا كنا السباقين، يعني مازال كنقول حنا كنا السباقين ولا زلنا. يعني مساله جد عاديه، مساله جد عاديه. غادي تكون جلسه شأن جميع الفرق وان شاء الله يكون خير. Monsieur Bernard Simondi, l'entraîneur de l'OCK. Monsieur Bernard, bonsoir. Bonsoir. Bonsoir, merci d'avoir accepté notre invitation. Monsieur Bernard, c'est un plaisir et un honneur. Bonsoir Bernard. Bonsoir. Jawad Ben Kirak, vous salue. Alors, Monsieur Bernard, on aimerait bien savoir cette période de la trêve olympique Khoribga, comment on a profité, les matchs amicaux, le stage, le dernier stage à Agadir. Oui, écoutez, donc on est parti à un stage pour une dizaine de jours sur Agadir. Et en fait, notre stage s'est passé très bien et nous avons pu travailler dans de bonnes conditions. En dehors du fait que nous avons travaillé dans de bonnes conditions et que, quand je dis dans de bonnes conditions, c'est une bonne condition sur le plan des infrastructures, mais aussi sur ce que nous avons sur le contenu de notre travail. On a travaillé athlétiquement, on a travaillé tactiquement et techniquement. Mais on a basé plus notre approche sur une préparation athlétique avec un complément donc des matchs amicaux qui nous ont permis de nous situer aussi sur le plan collectif. Et voilà. Donc nous avons joué 4 rencontres et avec des équipes deuxième division et première division. Mais Hassani Agadir, l'OCS, Tchira et Mloul, ce sont les équipes que vous avez affrontées amicalement. On aimerait bien savoir le niveau de la collision entre les anciens joueurs et les nouveaux joueurs. Écoutez, je pense que les changements qui ont été apportés ont permis à l'ensemble de l'effectif d'être tirés par le haut. C'est-à-dire que la venue de nouveaux joueurs nous a apporté un plus sur le plan individuel, mais aussi sur le plan de l'état d'esprit et du fonctionnement collectif de notre équipe, qui dans ce cas
s'est comporté se sont comportés plus comme des compétiteurs, chose qu'ils avaient un petit peu de difficulté à avoir précédemment. Et là, la remise en question a été totale de l'ensemble de notre effectif et au travers des rencontres que nous avons disputées, on a pu le constater à chaque instant. Et bon, c'est quelque chose d'intéressant à ce niveau-là, parce que un travail athlétique, un travail de préparation, il faut pouvoir le compléter par un comportement dans le match pour que ça se traduise par quelque chose d'autre, dans l'intensité, dans la volonté. Après, si on y accorde la part technique et la part collective du groupe, on arrive à des résultats qui sont intéressants. Et c'est ce qui s'est passé dans notre stage et dans nos rencontres. Monsieur Bernard, on aimerait savoir, est-ce que Bernard Semondy, c'est lui le responsable du recrutement, les derniers joueurs, les nouveaux joueurs, pendant cette mercato? Non, dans le sens où je n'ai choisi aucun joueur et c'est pas moi qui ai décidé de faire venir un tel ou un tel. J'ai à un moment donné défini un profil de joueurs pour des postes qui étaient donc milieu de terrain, attaquant, de nos besoins, mais je n'ai absolument pas dit prenez un tel ou un tel. Ça faisait trop peu de temps que je me trouve en fonction à Corrigan pour accéder à un tel fonctionnement. Bon, voilà, j'ai laissé les gens, le président et les gens dont il a. Monsieur Semondy, tu trouves que c'est normal? Vous êtes satisfait de ces nouveaux joueurs? Pardon? Est-ce que vous êtes satisfait des nouveaux joueurs, Oui, globalement, là, pour le moment, je suis satisfait des joueurs. Maintenant, bon, vous savez, une préparation, ça reste malgré tout une préparation. J'attends simplement les premiers matchs de compétition pour pouvoir mieux me situer dans le championnat et voir un petit peu comment quel aura été le rapport et de quelle manière on en aura bénéficié. Bon, je suis satisfait de ce que pour le moment serait malvenu de ma part de dire que je suis pas heureux de ce qui se passe. Bon, on a joué, comme vous le savez, on a joué des équipes quand même de bon niveau et nous avons obtenu des résultats intéressants. Donc, dans le contenu, pas simplement dans le fait que nous ayons gagné, dans la façon dont nous l'avons fait, dans la façon dont nous avons gagné ces matchs-là et joué au football. Donc, voilà, pour le moment, je peux être que intéressé par ce qui s'est passé. Après, voilà, la compétition nous dira dans le temps si c'est bien ou pas. J'aimerais bien savoir et parler un peu de Haddadi, Hassouni. Ce sont des deux joueurs, des éléments qui ont quitté l'équipe. Est-ce que Semondy a trouvé les solutions, ou bien les éléments qui peuvent jouer le même rôle? J'ai pas entendu les noms des Haddadi et Hassouni. Faisal Haddadi. Ah, les deux garçons qui sont Ou Ayman Hassouni, oui. Au Wydad, qui sont retournés au Wydad. Ouais. Ouais. Bon, écoutez, ils étaient avec moi, ils jouaient, donc au moment où ils sont partis, ça m'a posé un problème parce que c'était titulaire de mon équipe et que malgré tout, l'attaquant Ayman Hassouni marquait des buts. Par ailleurs, bon, notre joueur était Haddadi. Nous apporter sur le plan de la récupération et c'est bon. Après, les aléas du football font que voilà, ils sont sous contrat avec le Wydad. Les dirigeants ont décidé de les récupérer. Et j'ai même pas discuté quoi. J'ai même pas discuté. La préoccupation était de
de pouvoir les remplacer et si possible de trouver aussi bien, sinon mieux. Bon, je pense qu'on a trouvé des joueurs en remplacement et on a essayé de mieux les adapter à ce que je pense être nos besoins. Zouhair Moutarji a rejoint le groupe. Pas encore. C'est un petit peu un souci. J'ai essayé de le joindre là ce soir, j'ai pas réussi, mais il doit le faire. Et Zouhair est un garçon intéressant. Est un garçon intéressant. Et j'espère qu'il va nous retrouver très prochainement. De toute façon, je vois pas comment il pourrait en être autrement. Et je pense que pour lui, c'est une bonne chose parce que après tout, Coribia est une vitrine pour lui et lui a permis d'exprimer son talent d'attaquant. J'espère simplement qu'il va pouvoir, par son retour chez nous, apporter encore une pierre à notre édifice. Monsieur Bernard Simondi, on aimerait bien savoir la prochaine étape ou bien phase de retour de la Botola Pro Maroc Télécom. Ça sera pas facile, bien sûr, pour l'OCK et bien aussi pour les autres équipes. Quel est votre objectif pendant cette retour? L'appétit vient en mangeant, mais alors donc déjà notre premier match face au Raja, va être déterminant dans la suite de notre compétition parce que en fonction du résultat, nous serons déjà situés différemment, soit en difficulté ou en grande difficulté, soit dans une situation plus stable. Si tel était le cas, en situation plus stable, on pourrait avoir des ambitions qui sont d'autres et prétendre jouer déjà pour la première moitié du tableau et pourquoi pas mieux. Mais bon, pour le moment, on n'en est pas là. On a envie de voir se concrétiser ces choses-là, mais on attendra notre match face au Raja pour nous situer et pour mieux nous situer dans cette compétition. Monsieur Bernard Simondi, merci d'accepter notre invitation. J'aimerais juste savoir ou bien votre opinion à propos de la compétition d'Ocean 2018. On sait bien que vous êtes ex-entraîneur de Burkina Faso et Bénin. Oui. Au niveau technique, la compétition, la Guinée, bien sûr. Votre opinion à propos niveau technique de cette compétition? J'ai suivi les rencontres de la sélection, et la dernière rencontre aussi. Donc, je trouve que les résultats obtenus ne souffrent d'aucune contestation possible, parce qu'ils ont été à la hauteur de ce qu'on pouvait attendre d'eux. C'est jamais évident de jouer une compétition, même chez soi, avec la pression et tout comme ça, tout ce que l'on peut attendre, parce que tout le monde les attendait justement pour cette finale. Mais aujourd'hui, on les attend pour être champions. Voilà. Et c'est tout ce qu'on peut leur souhaiter. Je pense qu'ils en ont les moyens. Ils l'ont démontré face à l'équipe de Libye l'autre soir. Ils ont démontré beaucoup de qualité. Ils ont été entreprenants et tout ça. Bon. Maintenant, face au Nigeria, ça reste une finale. La finale ne se joue pas, elle se gagne. Elle se gagne, bien sûr. Donc, voilà, pour eux, tout reste à faire. Je crois qu'ils ont fait les pas qu'il convenait de faire et que tout le monde attendait. Maintenant, on attend encore davantage d'eux, c'est-à-dire gagner et avoir le titre. Et c'est tout ce qu'on peut leur souhaiter. Je pense que le Maroc, la mise à disposition des infrastructures sportives et ce qui a été proposé par la fédération et par le royaume fait que cette CHAN c'est une bonne chose et que ça ouvre d'autres perspectives
même à d'autres niveaux internationaux, à un autre niveau international. Et c'est bien que le Maroc soit dans cette continuité-là. Merci coach Bernard Simondi, entraîneur de Voilà, je vous en prie, merci à vous. Et bonne chance avec l'OCK pour بيرنار سيموندي. تكلم عن مجموعه ديال الامور وبغيت نرجع معك على النقطه اللي تكلم على بيرنار سيموندي، يعني الموضوع ديال الميركاتو. يعني سيموندي قال بانه يمكن تفرضت عليه اسماء، تفرضوا عليه لاعبين، ولكن لحد الان كينتظر يعني انطلاق ديال المنافسه باش انه يقول واش مقتنع ولا ما مقتنعش. يعني فريق اولمبيك خريبكا دائما ما كان هذا الحديث وهذا الموضوع والاثاره ديال هذا الموضوع. اولمبيك خريبكا يمكن كيتفرضوا عليه لاعبين، كيتفرضوا عليه اسماء، وكاين يمكن يعني السي جواد بن كيران نكونوا واضحين. يعني جواد بن كيران دائما كيكون الاسم ديالو مرتبط بلاعبين كيجيو الفريق اولمبيك خريبكا. جواد بن كيران يقول في هذا الموضوع. ما فهمتش السؤال الاخير. السؤال الاخير يعني جواد بن كيران دائما الاسم ديالو كيكون مرتبط يعني في المرحله ديال الميركاتو، تيقولوا يعني لاعبين واش كيجيو باختيار المدرب، وانت تكلمتي على المدرب انه حتى هو عنده اختيار نعم. في الحضور والتعاقد مع بعض اللاعبين. السي مصطفى السكادي بطبيعه الحال الرئيس ديال الفريق، فين كتكون يعني هذه المرحله هذه الدور ديال المدرب باش انه حتى هو يكون عنده الراي ديالو ويفرض الراي ديالو؟ لا غير ما علاقه جواد بن كيران بالانتدابات. يعني الاسم ديالك كيكون دائما مثار في الصفحات الرسميه، كنعرفوا الباله الصفحات الرسميه، الصفحات يعني ديال التواصل الاجتماعي بغيت نقول سي جواد بن كيران. وهذا موضوع يعني ما تفاجئش فيه، يعني كاين موضوع دائما كيتطرح الاسم ديال جواد بن كيران. فهنا انت باش انك ترد على هاد الناس اللي دائما كيثيروا الاسم ديال جواد بن كيران وتيقولوا بانه دائما كيتدخل في الموضوع ديال التعاقدات؟ سي يونس، اولا انا كنعرف المهام ديالي فين كتبدا وفين كتنتهي باش نكونوا واضحين. المهام ديالي واضحه، المسائل الماديه، المسائل الاداريه، والمسائل ديال العقود. المسائل التقنيه لم يسبق لي ابدا ان تدخلت في مسائل تقنيه. يعني حتى المستودع الملابس ما كندخلش ليه باش نكونوا واضحين. باش نعتمد على زيد او عمرو ويدخلني في مساله بعيده عليا ما نقبلهاش وما نتقبلهاش. هذه اولا. ثاني شيء، المدرب ما قالش تفرضت عليه اسماء. باش ما نترجموش. لا قال بالضبط اللي قلت في الاول، لان قلت بالموافقه المدرب. ما قلتش هو اللي اختار. ما يمكنش مدرب مارس في البطوله الوطنيه مده 6 اشهر ويعرف الاسماء ديال اللاعبين اللي جاوا. باش نكونوا واضحين. اذا تكلمنا على مساله ديال اللجنه التقنيه، تكلمنا كذلك على المساله ديال لي ستاتيستيك اصبحت متاحه للناس اللي كيفهموا، وهناك يعني مسائل الان تقنيه متاحه، من بينهم يعني مسائل اللي حتى الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم كتحرص على توفيرها، والاداره التقنيه مشكوره. مساله ديال لي لوجيسيال الان اللي اصبحت متاحه للفرق اللي كتعطيك دي ستاتيستيك بيان بريسي كل لاعب بطبيعه الحال، شحال لعب وشحال لي ستاتيستيك ديالو شحال المسائل. المدرب ما قالش تفرضت عليه اسماء. المدرب قال بان انا ما اختاريتش الاسماء، انا عطيت البروفيل نفس الكلام اللي قلت في الاول باش ما نبدلوش. اعطى البروفيل، اعطى التقرير ديالو، هي نفس الكلام اللي قلت. اعطى التقرير ديالو اللجنه التقنيه، واللجنه التقنيه كانت بمشاوره مع كان شأننا شأن جميع الفرق. اعطات مجموعه من الاسماء اللي عبدوا ربي مثلا اللي بالكلام اللي قلتيه، لانني ما قلتش انا نقلا عن الناس اللي نقلا عن الناس على فريق اولمبيك خريبكا. هذا راه ماشي حوار يعني ثنائي بينك سي جواد انا هنا اسمعني سي جواد غير باش نسول. نعم. باش انت من المنصب ديالك كتوضح للناس ما كاين حتى مشكل. انا ماشي طرف ولا خصم ولا ما كنحاول نوصل غير الميساج، والناس بطبيعه الحال كيتواصلوا معاه. باش نكونوا واضحين، الاسم جواد بن كيران معروف، والاسم جواد بن كيران معروف على الساحه الرياضيه الحمد لله بسميته. والجواد بن كيران لم يسبق له التدخل في اي حاجه ماشي كتعدى الاختصاصات ديالو، لا في فريق اولمبيك خريبكا ولا في الفرق اللي سبق لي كنت فيها. مساله الاختصاص ديالي انا قلت لك المستودع الملابس راه ما كندخلوش، والناس التقنيين يمكن يشهدوا من بعد في هذه المساله. انا ما كنحاميش على راسي، انا كنهضر بصفه عامه على ان مجموعه ديال الاسماء حتى يوم العقد عاد توصلت بالاسم، وعاد توصلت يعني مع عند السيد الرئيس ومع عند الناس اللي مختصين باش ندير العقد ديالهم. المساله ديال العقد هي مساله في الاختصاصات ديالي، نريد يجي العقد، ماشي ندير العقد ولا نحدد المبلغ ولكن
بطبيعه الحال كل واحد كيعرف الاختصاصات ديالو وما تكونش متعديه التوازن المالي. هنا نرجع لك المساله الماليه وما تكونش كتعدى القيمه ديال الفريق. المدرب قال بالحرف اللي قلت لك في الاول، يعني كان هناك اقتراح ديال دي بروفيل، كان هناك اقترح اسماء هو لا ماشي ما يمكنش يقترح اسماء. المدرب عنده 6 شهور بروفيل شنو خصو شنو المركز خصو. في هذا المركز خصني لاعب في المركز اللي عنده مثلا بعض المواصفات معينه. كذلك مساله ديال الاختيار منين جا ما تعاقد مع حتى شي لاعب حتى وافق عليه. يعني مسألة واضحة من الأول نفس الكلام، يعني يمكن ترجمها من الفرنسية للعربية، ولكن ما قالش تفرض عليه أسماء. لم يقل أنها تفرض عليه أسماء. المسألة اللي ترتي ديال العودة الإعارة، باش نوضحوا للمستمعين الكرام على أن بالنسبة للاعبين الوداد على أن أولا المكتب المسير اللي ما بقاش باغي الإعارة في الاجتماعات ديالو، لان ما بقاش باغي الاعاره بالمفهوم ديالها ديال 4 ولا 5 اللاعبين، لان كثير وفي مرحله الاياب هاد اللاعبين يمكن يقدموا اضافه بجوجهم كنشكروهم، الله يسهل عليهم. مساله الاعاره معروفه. علاش اولمبيك خريبكا ما بقاش باغي مساله الاعاره؟ واش يعني كتفضلوا بانه لاعب من ليسبوار ياخذ فرصه ديالو؟ يعني تكلمنا على لاعبين اللي خداو 15 دوره، خداو مقابلات مهمه، وهنا سيموندي ما بقاش غيستافد منه. شوف مسألة عادية. لاعب في الإعارة مع احتراماتي لأن باقي عندنا لاعبين في الإعارة. مسألة الإعارة عندها أهداف موضحة، يعني واضحة، ما غاديش نبقاو ندخلوا في التفاصيل ديالها. مسألة الإعارة مهمة لمجموعة من الفرق، خصوصا اللي ما كتوفرش على واحد المجموعة الأشياء اللي كتحققها في داخل الفريق، ولا ما كيكونش عندها مواصفات. مسألة الإياب مسألة واضحة على أن هاد اللاعبين هادو تمت العوده ديالهم للفريق الوداد بالموافقه ديال فريق اولمبيك خريبكا. ما يمكنش اليوم كنتكلموا على زهير مترجي عنده مسائل شخصيه التحق بالفريق لان كان في المعسكر، غادر المعسكر بناء على مسائل شخصيه، غادي يرجع للفريق بناء على العقد. إذا ما بغاش يرجع مباشرة غنتاخذوا نفس الشيء كشأنه كأي لاعب يكون كيدير مع الفريق ويغادر ويدير واحد على العموم. زهير مترجي باقي مع الفريق، وفريق اولمبيك خريبكا لم يوافق على العوده ديالو للفريق الوداد الرياضي. مجموعه ديال المعطيات، مجموعه ديال الاخبار. هذه المره نمشيو نشوفوا الامور التقنيه بعد ما تكلمنا مع سي برنار سيموندي. هذه المره معنا السي احمد كرماني المعد البدني ديال فريق اولمبيك خريبكا. السي احمد مساء الخير. مساء الخير. bonsoir tout le monde. مرحبا. bonsoir les auditeurs de ma radio Marc. bonsoir احمد. دونك سي احمد تكلمنا مع السي برنار سيموندي، دوينا على المرحله ديال لاطخيف، كيفاش فريق اولمبيك خريبكا استفد مجموعه ديال المباريات بصفتكم يعني المعد البدني ديال فريق اولمبيك خريبكا. قربنا يعني من الحاله ديال اللاعبين وكيفاش فريق اولمبيك خريبكا قدر انه يوجد لاعبين ديالو للمرحله الجايه، لانه تكون مرحله مهمه سورتو على المستوى البدني. احنا يعني بدينا شويه المرحله هذه مع la première période, c'était au niveau de la préparation. D'une manière générale, on a essayé de répondre aux objectifs fixés par l'entraîneur sur le plan athlétique. Donc, on a vu que la première partie du championnat on avait un peu des lacunes. Et après, on est parti faire un stage à Agadir sur 10 jours. Et là, on est en train d'entamer la dernière partie où on est en train d'affûter un petit peu les joueurs et essayer de retrouver un peu l'intensité des matchs. يعني بالنسبة للاعبين تفضل. Et là, donc, pendant le stage, on a fait 4 matchs amicaux, histoire de voir un petit peu le niveau, d'une manière générale, des joueurs. Et surtout avec les nouveaux recrues, il fallait mettre tous les joueurs un petit peu sur un diapason et essayer d'élever le niveau sur le plan athlétique de l'ensemble du groupe. يعني شحال نسبه ديال جاهزيه اللاعبين، البورسونتاج بالنسبه اللياقه البدنيه ديال اللاعبين؟ كنعرفوا يمكن توقف ديال المنافسات الرسميه ما كتكونش هي المنافسات او المباريات الوديه. فريق اولمبيك خريبكا بالجروب ديالو لي زونسيان واللعابه الجداد اللي جاوا في هذه المرحله ديال الميركاتو، يعني النسبه ديال الجاهزيه على المستوى البدني. Après, mais c'est que nous, avec le report de championnat à la date, c'est que là, pour dire un petit pourcentage, on est à peu près à 80%. À 80% un petit peu de notre préparation.
Et là, on attame la dernière phase, la dernière étape de la préparation. Donc, ouais, d'ici 10 jours à peu près, et avec les matchs, on va essayer d'atteindre le rythme de croisière. نكونوا 100% prêts quoi pour les premiers matchs. كل لاعبين يعني واجدين ما كاينش عندكم يعني اصابات يمكن Là on a essayé de mettre tout le monde on a essayé de mettre tout le monde un petit peu au même niveau sur le plan athlétique et انا مستعدين يعني pour attaquer ce retour. ان شاء الله. ميرسي احمد كرماني البريباراتور فيزيك ديال الفريق اولمبيك خريب كاع على كل هاد التوضيحات. رجع عند سي جواد بن كيران المدير الاداري ديال الفريق اولمبيك خريبكا، يمكن عندك شي اضافه بالنسبه لخصوص السؤال اللي سولتك يعني الاختصاصات ديال جواد بن كيران داخل فريق اولمبيك خريبكا؟ لا ماشي اضافه فقط، المساله اداريه، مساله كما قلنا العقود، ومساله اخرى ديال كنتكلموا على التوازن المالي. انا قلنا حدود الواحد ما خصوش يتعداها، لان ملي كنتكلموا على الكتله الاجريه اللي خصها تكون ما بين 55 60% في الفرق اللي كتحترم هذاك التوازن المالي. مساله معمول بها في كل الدوريات العالميه، حتى اسبانيا اللي كنتفرجوا في البارسا اليوم، البارسا كتوفر على مساله اداريه ماليه ومساله والمدير الرياضي اللي كيقوم بدور اخر البحث عن البروفيل اللاعبين. يعني كتحطوا واحد الغلاف مالي اذا بغاو يديباسيو بطبيعه الحال ستوب راه ما يمكنش نوصلوا للامور بطبيعه الحال. وبالنسبه للمدربين في العالم باسره هناك الموافقه. ما كاينش مدرب في العالم في الدوريات المحترفه اللي كيجيب اللعابه، كيعطي البروفيل والمدير الرياضي اللي كي حنا المساله المدير الرياضي جديده في المغرب، وكما قلت هناك دوره تكوينيه اللي كنخضعوا لها مع الجمعيه الملكيه المغربيه لكره القدم، عبد ربي في الاختصاص الاداري والمالي، وهناك اختصاص ديال الاداره الرياضيه اللي كيقوم بها اللاعبين، مجموعه اللاعبين القدامى اللي اللاعبين الدوليين القدامى، مجموعه من الاسماء الكبيره اللي شاركوا. هذه نقطه زوينه عند فريق اولمبيك خريبكا، يعني اللاعبين الدوليين القدامى دائما مع فريق اولمبيك خريبكا في الفئات العمريه الاخرى. التواصل هذا وهذا الليدي يعني هذه الاستراتيجيه ديالكم كيفاش جات، واش كتبدا كتعطي الثمار ديالها بالنسبه للفريق اولمبيك خريبكا؟ حنا دائما كنتكلموا يعني الا كان الفئات العمريه فدائما كنتسناو الفريق الاول يكون دائما مستافد. سيونس فريق ما غاديش نتكلم على التكوين، لان التكوين عرف مجموعه ديال السي كنظن غيكون معنا سي عبد السلام باغي قليل اللي غيقدر يتكلم على التكوين والسياسه ديال التكوين والطريقه ديال التكوين داخل اولمبيك خريبكا منذ يعني اطلاق عمليه مركز التكوين اللي بدات هذه 3 سنوات. واليوم كيشرفنا كنلقاو داخل الفريق الاول 3 ولا 4 لاعبين الفوج الاول ديال مركز التكوين فريق اولمبيك خريبكا. هناك فرني الحارس اللي من مواليد 99 اليوم كيتواجد في هذا الاسبوع هذا، راه كيتواجد مع المنتخب الوطني في هو الحارس الثالث. يعني نرجع لك للسؤال اللي سالتي قبيله، واش كنخليو الفرصه للشباب؟ اذا ارتأت اللجنه التقنيه والمكتب المسير باش يعطي الفرصه لهذا اللاعب الشاب، لهذا الحارس الشاب اللي كيبين على مجموعه ديال الامكانيات اللي كنتمنوا له التوفيق. اليوم كيتواجد داخل المنتخب الوطني ديال الشبان، وراه في معسكر الان كيتواجد مع معسكر مع المنتخب الوطني. اللاعب خالد حشادي اللي سجل مجموعه الاهداف وكيتواجد مع المنتخب الوطني كذلك، وكنشوفوا كيفاش كيقدم مستوى جد ممتاز مؤخرا، وحتى هو غتعطى له الفرصه اليوم في رؤيه. يعني مجموعه الناس كيخافوا على هجوم فريق اولمبيك خريبكا. اليوم كنقول اليوم خصنا نعطيو فرصه لهؤلاء الشباب، لان هناك خالد حشادي، هناك كذلك الجاي اللي مر بجميع مهدي الجاي بجميع المنتخبات الوطنيه، واليوم بعد العوده ديالهم الاصابه كيقدم مستوى جيد وبامكانه اعطاء الاضافه في فتره الاياب. يعني كنقول اسماء وكنتمنى نعقلوا عليهم كاملين لان لاعبين واعدين. كذلك اللاعب هاشمي اللي شفناه كارير دروا كلاعب مدافع ايمن، واللي قدم مستويات كبيره في مؤخرا مواليد 98 كذلك من الناس من الدراري ديال مركز التكوين. اذا ملي كنشوفوا هادو اضافه الى مجموعه اللاعبين اللي كيبلغ العدد ديالهم اللي كيمكننا نشوفوهم كيبلغ يعني النسبه ديالهم تقريبا 50%. كنظن الفريق الوحيد داخل البطوله الوطنيه اليوم اللي عنده 50% من ابناء المدينه وابناء مدرسه الفريق الاول، عكس ما يشاع. لان اليوم ملي كتكلم مع الناس كيقول لك مدرسه اولمبيك خريبكا كانت كتعطي
باقا كتعطي. اليوم شفنا جواد ياميق البارح، شفنا كارتي، 50% ديال التركيبه البشريه ديال فريق اولمبيك خريبكا هم ابناء المدينه وابناء المدرسه، هادو كاملين ابناء المدرسه. صحيح على ان هناك مجموعه ديال المشاكل شأن جميع الفرق، هناك مشاكل في البنيه التحتيه الحمد لله غادي نتغلبوا عليها قريبا، لان هناك المشروع راه ما يمكنش يجي ما بين عشيه وضحاها. كنت بك على مشروع، يعني كلشي كينتظر، يعني الملعب كان حديث على ملعب لفريق اولمبيك خريبكا. فين وصل هذا المشروع؟ مشروع طموح، وحنا كنبغيو بطبيعه الحال نشوفوا الانديه كتمتع ببنيه تحتيه كبيره. المشروع ديال فريق اولمبيك خريبكا كان من بينه يعني الموضوع ديال ملعب جديد يمكن قريب يعني من مدينه خريبكا. فين وصل هذا المشروع؟ واش باقي يعني غير حبر على ورق، او بديتوا خدامين كتوجدوا هذا الموضوع؟ لا الملعب الكبير لمدينه خريبكا هو ماشي مشروع ديال اولمبيك خريبكا، هو مشروع ديال الجهه. مشروع اولمبيك خريبكا يعني تكلمت عليه قبل، فيه مجموعه ديال لي زاكس ديال المحاور اللي مهمه. بطبيعه الحال فيه مشكل ديال البنيه التحتيه. البنيه التحتيه ما يمكنش تجي ديرها في ما بين عشيه وضحاها. شأن جميع المسائل الاخرى اللي يمكن نتكلموا عليها. البنيه التحتيه الكل كيعرف على ان ارضيه ملعب الفوسفات اليوم نقدر نقول ويعني ونفتخر بها على انها اجود ارضيه في المغرب اليوم، في البطوله اليوم. بطبيعه الحال الحمد لله كاين عمل كبير، ولكن من بين الاجود اللي كاينه. بطبيعه الحال الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم، وزاره التجهيز والناس اللي شرفوا على هذا الملعب، اون باراليل كاين هناك عمل كذلك اللي ماشي ديال اولمبيك خريبكا، ولكن شرف عليه الجامعه، هو الملعب الثاني ديال مدينه خريبكا، الملعب البلدي اللي دابا شهرين تقريبا غادي يفتتح الابواب ديالو بعشب اصطناعي. مشروع كذلك ديال مركز التكوين اللي اليوم فيه ملعب واحد، ولكن غادي يمكن نعزوه مستقبلا بملاعب اخرى. كذلك يعني هذه مسائل اخرى. الملاعب ديال التدريب اللي يمكن فيها شويه ديال النقص، سواء الفئات السنيه ولا الفريق الاول، ولكن يعني احسن بكثير من مجموعه الانديه. يعني احسن بكثير. يعني شنو كاين اشكال؟ نقص من ناحيه العشب فقط، يعني من ناحيه الجوده العشب، ولكن احسن بكثير من مجموعه الانديه. ملي كنشوفوا انديه اليوم في القسم الوطني الاول عندها ملعب واحد وعشب اصطناعي مثلا، عندها ملعب واحد وكيضربوا عليه جميع الفرق وفرق المدينه كلها. اليوم فريق اولمبيك خريبكا كيتوفر على ملعب الفوسفات، ملعبين ديال عشب طبيعي كذلك. وبهذه المناسبه ما نساوش نشكروا الشركات الداعمه اللي كتقوم بواحد العمل كبير وكتوفر مجموعه ديال ابار المسائل الماديه، كتوفر مجموعه ديال الامتيازات اللي بكل صراحه كتشرف الفريق، وان شاء الله كنتمناو يزيدوا فيها، وخصوصا يزيدوا في الدعم المادي للفريق ان شاء الله. اما ومركز التكوين عشب اصطناعي اللي يمكن يتعزز مستقبلا بملاعب اخرى. يعني الملعب باقي كاين شي جديد فيه غينطلق؟ لا بالنسبه للملعب اسمح لي ما جاوبتكش. بالنسبه للملعب الاخبار اللي عندنا على ان قريب يبدا العمل فيه. هناك الدراسات بدات فيه في بدايه الموسم، واليوم كنظن ان يعني المشروع غادي، وكنتمناو يكون ضمن الملاعب المرشحه لاحتضان كاس العالم 2026 ان شاء الله، اللي كنتمناو بلادنا تحتضنها ان شاء الله. نشاركوا معنا في الحوار ضيفنا ايضا دائما بخصوص فريق اولمبيك خريبكا. المره نمشيو للامور ديال التكوين. سي باغيتي عبد السلام، المدير ديال التكوين داخل فريق اولمبيك خريبكا، واللي كيشرف طبيعه الحال على مجموعه ديال الفئات العمريه بما فيها الاسبوار والامل ديال فريق اولمبيك خريبكا. سي عبد السلام مساء الخير. مساء الخير سي يونس، مساء الخير الضيوف اللي حاضرين معاك، مساء الخير للطاقم التقني اللي كيشتغل على راديو مارس وعلى المجهودات اللي كيقوموا بها. مرحبا سي واجب. سي بغيتي بغينا نتكلموا على هذا الموضوع ديال تكوين فريق اولمبيك خريبكا. سي جواد بن كريم يعني ايضا في الاضافه ديالو تكلم على فريق اولمبيك خريبكا اللي ايضا عنده طموح باش انه يستثمر في ابناء المدينه، من الانديه اللي كتعطي فرصه للاعبين الواعدين في الفئات العمريه الاخرى باش يكونوا حاضرين مع الفريق الاول. يعني الرؤيه ديالك انت بالنسبه للتكوين داخل فريق اولمبيك خريبكا والمستقبل ديال اللاعبين داخل اولمبيك خريبكا. انا واحد الاضافه اللي غادي نزيد على اللي قال السي جواد بن كيران. احنا ما عندناش غير 4 ولا 5 اللعابه، عندنا خزان تبارك الله، عندنا خزان كبير كبير كبير. نزيد على خالد هشادي دابا اللي كيتواجد ضمن الفريق الاول، وفرني اللي التحق مؤخرا بالفريق الوطني للفئات ديال من 21 سنه. كاين الهاشمي زويل اللي كيلعب مدافع ايمن، كاين الجاي المهدي اللي كل ما الاصابه ديالته اللي كان غادي
وان شاء الله غادي يرجعوا غادي يكونوا مزيان. عندنا صوفي بلال ولد المنطقه، بان حنا ماشي ما كنتركزوش غير على اللاعبين ديال مدينه خريبكا، عندنا لاعبين ديال الاقليم، عندنا بن حمد، عندنا الدري دابا اللي كاين مطيع عصام، واحد الدري تبارك الله جاي مستقبلا، صوفي بلال من فيني، وعندنا الهداف ديال فريق الامل، ب 20 اصابه، عندنا حراس اسماعيل اللي ان شاء الله غتنادي عليه باش يتدرب مع الفريق الاول ان شاء الله. نرجع للتكوين. دابا عندنا من الكتاكيت حتى الفريق الامل زاتنا واحد البطوله ديال الكتاكيت والبراعين، زاتنا هذا العام زات في العصبه، اضطرت انتأت باش دير الفريق هذا ديال الكتاكيت وديال البراعين مسيرة مع البرنامج الوطني المسطر من طرف الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم. اللي نزيد ثاني عندنا ان شاء الله عندنا الفريق ديال نادي اولمبيك خريبكا اللي كيحتل حاليا المرتبة الثانية داخل المجموعة الوطنية، اللي كيتكون الاغلبية ديال اللاعبين اصغر فريق في الامل في المغرب، اللي كنقدر نقول في المغرب اللي كيلعبوا جوج لاعبين ديالو من الفئة العمرية ديال 1993، اي اقل من 18 سنة. 1993 جلهم من الامل كيلعبوا في الامل، وهادو كلهم خريجي مركز التكوين. يعني اللاعبين ديال لي سبور ديال الفريق اولمبيك خريبكا النتائج ديالو الايجابيه، ويمكن الانتصار ديالو اللي كان طبيعه الحال على فريق الرجاء الرياضي ب8 ديال الاهداف. غير بغينا نتكلموا على الاطر اللي كتشتغل داخل هذا التكوين وهذا الاستراتيجيه الكبيره ديال الفريق اولمبيك خريبكا. الاطر يعني التكوين ديالها علاش كتعتمدوا، وايضا اللاعبين السابقين تكلمنا بعض اللحظات مع سي جواد بن كيران، يعني لاعبين سابقين فريق اولمبيك خريبكا كتعتمدوهم باش انهم يكونوا مؤطرين لهذه الفئات العمريه. كيفاش كيكون يعني التواصل مع هذه الاطر هذه؟ دائما نادي اولمبيك خريبكا غادي في الطريق الصحيح للتكوين. التحاق اطر شابه هما ابناء النادي اللي عطاو الشيء كثير اللي كانوا كلاعبين. على سبيل المثال التحاق حمزه بوجلال اللي كيدير واحد العمل جبار داخل النادي اولمبيك خريبكا بالنسبه للحراس. ونزيد مرصادي محمد لاعب اولمبيك خريبكا ولاعب المنتخب الوطني. نزيد وراد عبد الصمد اللي كيتكلف دابا بالشبان ديال نادي اولمبيك خريبكا. نزيد الزعناني مصطفى اللاعب الكبير ديال اولمبيك خريبكا ولاعب المنتخب الوطني دابا اللي كيتكلف فيها العمريه ديال اقل من 17 سنه. شيف قردوان. الحمد لله كلهم هادو لاعبين اللي عطاو الكثير، وباقي دابا غنستافدوا منهم. دابا اللي جديد هو هادو بحال حبسوا من الكره، داروا التكوين ديالهم، خداو الاجازات ديالهم، اللي كاين اللي عنده ليسونس بي، كاين اللي عنده ليسونس سي، والحمد لله العمل اللي كيقوموا به زعما شي حاجه جباره بزاف، ومشكورين من هذا المنبر. انا كنشكرهم بزاف. سي باغي عبد السلام، يعني تكلمنا على لي فورماسيون، على المؤطرين، على العنصر البشري، وبلا شك بانه اللوجيستيك الا ما كانش واجد على الاقل بواحد النسبه محترمه فيمكن الخدمه مع هذا يعني كنتكلموا على عمل قاعدي، يعني باش انك توجد اللاعب المستقبل. فريق اولمبيك خريبكا الامور اللوجستيكيه واش كيعانيوا من هذه الفئات العمريه؟ كاين يعني تحسن تطور بالنسبه لهذا الموضوع هذا؟ كما قال السي جواد بن كيران اللي شار لي قبيله، دابا الملاعب ياك عندنا جوج ديال الملاعب. كنا كنسميو حنا واحد مسمينو على عادل الله يرحمه، عادل التكرادي الله يرحمه، عادل واحد وعادل جوج. وعندنا ملعب اللي تقام مؤخرا ولكن هو ديال التربه ماشي غير تربه عاديه، ملعب عادل كيتريني فيه حتى البريمير ايكيب ياك سي جواد. عادل جوج كتريني الفرقه الكبيره، عادل جوج، وما عادل واحد خاص للفئات العمريه المدرسه ولا الكادي ولا. وبالنسبه لي سبوار ولي جونيور لي U19 ولي سبوار كيترينيو في مركز التكوين. عندنا الملعب ديال يوكا، واحد الملعب حنا يوكا متابع للو سي بي ديال الشركه الداعمه ديال لو سي بي، واحد 2 كيلومتر على المدينه كيترينيو فيه. اذا اللي خاصنا دابا شنو هو المشروع اللي جاي ان شاء الله مستقبلا، هو تخصيص 2 الملاعب غيداروا في مركز التكوين زياده على الملاعب ديك. عندنا ملعب في مركز التكوين عشب طبيعي اصطناعي، وعندنا ملعب ديال التدريب دابا غيتزاد ملعب اخر داخل مركز التكوين. وان شاء الله غادي تحل المشكله ديال
ديال الارضيه ديال الملاعب ان شاء الله غتكون خير ان شاء الله. في اخر سؤال سي باغيتي عبد السلام، شنو يمكن لك تقول للجمهور ديال الفريق اولمبيك خريبكا بالنسبه للمستقبل، بالنسبه لهاد الوليدات اللي نتوما قراب منهم ويوميا يمكن كتخدموا معاهم؟ انا ما كندويش من فراغ، والناس اللي غادي نتكلم اللي كيسمعوني غيعرفوني كيفاش كنتكلم، وانا ديما صريح، ما عنديش ما كنخباش. الحمد لله خريبكا لا خوف على فريق اولمبيك خريبكا مستقبلا، لا خوف على فريق اولمبيك خريبكا. عندنا ان شاء الله كاين الخزان كيما عطينا بوزلال وعقال صلاح والعشاش والعناني والوراد ورفيق عبد الصمد والمحذوفي والمرحوم اقدار وبقلال، الا نسيت شي واحد من هادو الحمد لله كاين جيتي دير لا ليست ما غتساليش. ولا خوف على نادي اولمبيك خريبكا. انا كنقولها للجمهور ديال خريبكا وكيعرفوني ملي كنتكلم راه ما كندويش من فراغ وما كندويش غير هكاك. لا خوف على نادي اولمبيك خريبكا ان شاء الله. شكرا سي عبد السلام. بطبيعه الحال ما ننساش كنتمنوا حظ كبير للمنتخب الوطني ان شاء الله في النهايه، وحنا مع المنتخب الوطني ان شاء الله. شكرا سي باغيتي عبد السلام. وحنا بطبيعه الحال كنا مع وراء المنتخب الوطني المغربي، مدير تكوين داخل فريق اولمبيك خريبكا. يعني سي عبد السلام بقى يذكر الاسماء اللي يذكر ما غيساليش، ويمكن سي تفضل. اللي كنحيي السي عبد السلام اللي كيقوم بواحد العمل كبير. نسى الرفيق ديالو المعيد البدني ديال الفئات العمريه السي رشيد نصري، نسى حضار، نسى الزرقاوي، نسى مجموعه ديال اللاعبين القدامى الان اللي كيقوموا بواحد العمل كبير. حضار هو المدرب ديال فريق الامل اللي كيقوم بعمل كبير هذه السنه، وكما قال كيحت الفريق المركز الثاني. ملي تكلمت على 4 ولا 5 لاعبين تكلمت على فقط اللاعبين اللي التحقوا بالفريق الاول في ظرف 3 سنوات، فهو انا كنعتبره بكل صراحه انجاز. سي عبد السلام على مجموعه ديال اللاعبين اللي سبقوا وكانوا طبيعه الحال فريق اولمبيك خريبكا، اليوم حنا كنشوفهم اطر كتوجد الخلف. يعني يمكن هذا الموضوع اللي دائما كيخلع الجماهير ديال الفريق اولمبيك خريبكا. بغيت نسولك على الجمهور ديال اولمبيك خريبكا، واش ما كتلاحظوش بان الجمهور غاب على الدعم ديال الفريق؟ شنو في رايكم نتوما، شنو السبب؟ واش النتائج ولا كتشوفوها معوجه يعني في البطوله الجمهور غاب حتى على الانديه الاخرى، ولا كتشوفوا بانه تا هو هاجس عندكم نتوما كمسؤولين داخل اداره فريق اولمبيك خريبكا باش يرجع الدفء داخل ملعب الفوسفات؟ مسألة ديال الجمهور كما كيعرف الجميع، الجمهور اولا كيقدم واحد الدعم كبير، والسنه الماضيه قدم دعم كبير للفريق. النهايه كذلك كنتكلم على نهايه كاس العرش، كيعرف الجميع على ان كنتنقل بوسائل شخصيه وفاق يعني واحد الاعداد قياسيه اللي شجع الفريق وعاون الفريق باش يحرز على كاس العرش. كذلك السنه الماضيه والسنه اللي قبل منها، ويعني ودائما هو سميتو اللي كنتمناو. فصحيح هناك واحد الظاهره ديال العزوف على الحضور، ولكن كقضيه عامه في الكل كيعرف المشاكل اللي وقعه ديال الجماهير في سائر الفرق الوطنيه. كنتمناو من هذا المنبر كندعوهم مره اخرى للعوده الى المدرجات، لان ما يمكنش فريق اولمبيك خريبكا يتقدم الا ما كانش يعني يزيد القدام الا ما كانش دعم جماهيري كبير، وما يكونش كل واحد يدير الدور ديالو. كما تكلم السي عبد السلام والسي كرماني والسي برنار ويعني كل مكونات فريق اولمبيك خريبكا، راه كل واحد في فريق اولمبيك خريبكا ابتداء من اصغر عنصر ولا من يعني كل العناصر اللي كل واحد كيقوم بواحد العمل داخل اولمبيك خريبكا، لا من الناس اللوجيستيك، لا من الناس ديال الماتيريال، لا من الناس ديال اللجنه الطبيه اللي نسيناها واللي كتقوم بواحد العمل كبير بزاف، لا في الفريق الاول لا في الفئات الصغرى. هاد الناس هادو كاملين محتاجه لهم الفريق. كما قلت المشروع موجود، بدايه ديالو ان شاء الله غادي نحاولوا نفعلوه ويكون بواحد الطريقه كل محور على حده، وهذا المحور لازم ينخرط فيه كل مكونات الفريق. ملي كنقول مكونات الفريق، الجمهور احد العناصر الاساسيه والضروريه في هذا المشروع واللي خصو يكون داخل الفريق. سي جواد بن كيران المدير الاداري داخل فريق اولمبيك خريبكا، شكرا على التواصل ديالك. بالنسبه لاخر كلمه، الرؤيه ديالكم لهذه المرحله الجايه بالنسبه سيرتو بطوله بروم روك تيليكوم، المرحله ديال الاياب، وايضا رساله بالنسبه للانصار وعشاق فريق اولمبيك خريبكا.
رساله كما قلت، اي مشروع داخل اي نادي في المغرب واي سميتو، يعني اي نادي في المغرب كيخصو شويه الصبر. كنتمنى من الجماهير تساند الفريق كما عودتنا عليه، والمكونات الفريق تلتفف وراء المصلحه الفريق قبل كل شيء، وراء الاسم، وتكون شويه ديال نكران الذات، لان مصلحه الفريق كتجي عبر واحد المشروع، والمشروع الان متواجد وقريب ان يتعرض امام كل مكونات الفريق، وتكون واحد الالتفاف حول مصلحه الفريق، والفريق متاكد على ان في السنوات المقبله غادي يرجع. مساله اخيره اللي جد مهمه هي فريق اولمبيك خريبكا كما قلت كان سباق الاحترام التوازن المالي، سباق هذاك، يعني لازم، يعني اهم في المستقبل ديالو هو التكوين، والتكوين من الضروري غادي يعطي اسماء، ولكن خاص شويه الصبر وشويه تشجيع لهاد الشبان اللي ان شاء الله في مرحله الاياب غنشوفوهم، ومتاكد على انهم غيعطيو القيمه المضافه للفريق اولمبيك خريبكا ان شاء الله. شكرا سي جواد بن كيران. مستمعينا هنا كنوصلوا لنهايه حصه اليوم اللي كانت مخصصه لفريق اولمبيك خريبكا، الفريق اللي نذكروا بطل المغرب 2007، ايضا بطل كاس العرش 2 المرات، وايضا البطل ديال كاس العرب. وبطبيعه الحال كنتمنوا اولمبيك خريبكا يرجع للتوهج ديالو، يرجع يعطينا اسماء كثيره. يمكن ذكرنا مجموعه ديال الاسماء، ويسمحوا لنا الاسماء اللي ما ذكرناش لانه لائحه كبيره بالنسبه للفريق اولمبيك خريبكا. شكر ضيوفي سي برنارد سيموندي المدرب ديال الفريق، احمد كرماني المعد البدني، وسي بغيتي عبد السلام المدير بتكوين فريق اولمبيك خريبكا. مره اخرى شكرا جواد بن كيران.